محل ما يمشوا نحن شنو؟ وراهم. الصيف ده يا اخواننا تدمير كامل للتمرد، ما دايرين اي فرفره تاني بعد ده. والله الشريعة تبقى، الشريعة تبقى، الشريعة تبقى. والله اللي بيمشي الشريعة دي نفوسنا كلها ودماءنا كلها وارواحنا كلها فداء لهذا الدين. ياسر عرمان ده يغرر انه شريعة ما فيش في البلد. كذاب كذاب كذاب. وشهدت زيارة وزير